أول مرة في الصفحة ديالي. مرحبا بك وإلى ديجا ممبر. سعيدة بالتواصل معك من جديد. اليوم جيت بوغ ديسكوتي واحد لو سوجي. كثرت في هذا الكونفينمون هذا وتطرحوا فيه بزاف الأسئلة وبزاف ديال لي ميساج كيجيوني فيه. صعاب التواصل وسط الأسرة، سورتو ملي تيكون عندك مراهق في الدار. مسود علينا في الدار والتوترات كثرات والمشاكل كثرات. الوغ قلت علاش لا ندير واحد لا بتيت فورماسيون اللي تخلينا ندرو التواصل مع الاخر، كو سوا ولدك او الزوج ديالك او بنتك او جارتك بطريقه اخرى. يعني غادي نعيدوا النظر في طريقتنا في التواصل مع الناس وشنو. ولكن سورتو بغيت نهضر على الوليدات والطريقه ديال التعامل معهم وسط هذا الكونفينمون. Alors, le sujet ديالنا اليوم هو comment communiquer autrement avec les ados. Le Maréchal Rosenberg تيقول واحد الجملة كتعجبني بزاف. Les mots sont des fenêtres ou bien ce sont des murs. Autrement dit, الكلمة ملي كتخرج من فمك يا غتحليك باب يا غادي تسدو عليك. ملي كتهضر داك الكلام اللي كتقول الاخر يا غيعطيك واحد النافذه من التواصل تقدر من خلالها توصل الاهداف ديالك اللي بغيتي، او ببساطه الكلام هو بنفسه غادي يبني واحد الحيط بينك وبين الانسان اللي معك. هذاك الحيط يقدر يولي حيط وجوج وثلاثه واربعه وخمسه حتى كيصعب نهائيا التواصل مع الاخر. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نخدموا على كيفاش نبداو نحلوا دي فونيتر، كيفاش نحلوا دي فونيتر في التواصل مع الاخر، ما نبقاوش الهضره ديالنا تبني دي مور افيك لوتر. اول حاجه هي لا كروا دو باريارد. هاد لا كروا كما كتلاحظوا فيها جوج ديال لي زاكس، جوج المحاور. الاول فوكاليزي على لوبجيكتيف والثاني فوكاليزي على لا ريلاسيون. في ان موديل بارفي كنكونوا en mode de coopération، يعني 100% sur l'objectif 100% sur la relation. هاد لو مود دو كوبيراسيون كيسكي نيسيسيت كيفاش غتولي انت والناس اللي معاك، الناس اللي عزيزه عليك، الناس اللي كتهمك، vous êtes en coopération. امتاش ملي كتكون بنيتي مع هاد الناس واحد العلاقه ça te demande du temps du courage، وخاص هذيك لا بيرسون اللي معاك تعطيك لاكسي ليها، هي تلقى معاها ان تيران دونطونت اون كوبير، كتكون حنا انا وهيها باغيين نفس الاهداف. هذا سي لو موديل غانيون غانيون و سي لي موديل بارفي. ولكن لا في ما كتخليناش ديما افيك مود كوبيراسيون. دي فوا سورتو مع وليداتنا تنكونوا في دوطخ مود. هاد لي زاكت دو كومونيكاسيون كاملين اللي غنشوفوه راه ماشي واحد احسن من واحد ولا واحد اهم من واحد، هادو دي مود دو كومونيكاسيون اللي كتستعملهم في الظرف المناسب لكل مقام مقال. الوغ في الجهه الاخرى الا كنا عندنا واحد لوبجيكتيف اللي ضروري خصنا نوصلوا ليه وما ماشي اوني با فوكاليزي على لا ريلاسيون مع لوطر، يعني كيولي غير الهدف هو اللي كيهم، فما يمكنش تفرض الكلمه ديالك وتقول لا غنديروا بحال هكا الا لا توفرتي على جوج الحوايج رئيسيين. الاولى خص تكون عندك ان سونس، ما يقدرش انت تجي تامبوز على الناس، تفرض عليهم، تفرض على ولدك ولا تفرض على القريب ليك انه يدير واحد الحاجه نورمالمون خصها دار وهو ما باغيش يديرها الا ما عطيتيش ان سونس. وهذاك لو سونس ماشي خصو يكون في دماغك انت، خص لو سونس اللي غينفع لدماغه هو. يعني الا هو سا نا با سونس بور لوي راه صعيب انك تلوبليج، كتدخل معاه في لا كونستركسيون دي مور ماشي في لون اوفرتور. وباش اصلا يسمع لك ويتصنت لو سونس ديالك خاص تكون بنيتي معاه ان كابيتال ريلاسيونيل. شنو هو هذا لو كابيتال ريلاسيونيل؟ هذا لو كابيتال ريلاسيونيل هي ملي كتكون يعني سي ليستوار ديالك معاه. مثلا عندك وليد راه ملي تيكون صغير وانت كتعطيه وقت، كتلعب معاه، كتهضر معاه، كتخرجوا معاه، بوكو شوز. يعني ما يمكنش انت تجي حتى داك الولد دار 15 عام
عاد غادي تجي نتايا وتبغي تفرض عليه يدير واحد الحاجه وتقول علاش ما دارهاش. نو، خاص تكون عندك ان كابيتال غولاسيونيل. الا ما كنتيش بانيه فهذا هو الوقت المناسب باش تبدا تبنيه. الا ما عندكش هذا في اي وقت جاتك هاد لا بريز دو كونسيونس وعرفتي ان خصك تبني علاقه صلبه مع ولدك، تبني واحد لو ليان يولي عنده معاك احساس. ففاش تقول ليه خصاتنا نديروا واحد الحاجه غيديرها واخا غير على قبلك. يعني كاين واحد لو كابيتال غولاسيونيل بيناتكم، كاينه اون باز اللي كتخليك تفرض واحد الحاجه اكزاكتومون بحال فاش كتقول شي واحد انا سبقت فيه الخير، فاش كنوقف عليه كنلقاه اون جينيرال. يعني كتكون بلوزيور فوا تو لوي روندي سيرفيس، مره جوج ثلاثه اربعه، واحد النهار كتحتاجو كيقول لك بالفرحات عليه. سي هذاك هو لو كابيتال غولاسيونيل. روندر سيرفيس لولدك راه ماشي توكلو تشربو تخلص ليه المدرسه، نو. روندر سيرفيس لولدك هي شنو هي العلاقه اللي بنيتي معاه، لا غولاسيون. لا غولاسيون ما عندهاش ان رابور مع لي بيان ماتيريال، نو، عندها رابور مع تو سكي بسيكولوجيك. واش كتخرج معاه، واش كتحتت معاه، واش كتعطيه وقت، واش كتصنت ليه، واش كيتصنت ليك، واش كتسمعوا نفس الموسيقى اونصومبل، واش كتلوي في ديكوفرير لا ميوزيك اللي كتعجبك، واش كدير مع ان سبور. هذا هو لو كابيتال غولاسيونيل اللي ضروري يكون عندك باش نهار تحتاج لونا بوزيسيون، نهار تحتاج تفرض الراي ديالك غيتبعك غيبغي. وبنيت تكون درتي هاد لو كابيتال غولاسيونيل فانت في لا ماجوريتي دو طون كتكون اون كوبيراسيون معاه. كاين لو مود où tu deviens perdant et l'autre devient gagnant, c'est l'accommodation. C'est quand tu es tout simplement focalisé à la personne, tu n'es plus focalisé sur l'objectif. كتولي الاهتمام ديالك هو الشخص ماشي الاهداف اللي باغي توصل ليها. باش نكون قريبه اكثر من المنطق. هي مثلا ملي كتكون انت عندك واحد الهدف، بغيتي ولدك مثلا يجيب واحد المعدل تيل، هذه هي الحاله الرائجه دابا. ان سيغتان مومون كتشوف ان داك الولد ولا كيداخل في مرحله ديال التوتر ولا حالته النفسيه ما عجباكش، فهنا كتابوندوني لوبجيكتيف وكتهتم بالشخص، لان في الاخر المهم عندك هو داك الولد ماشي شنو غادي يحقق. يعني المهم ان نفسيته تكون مزيانه، انه فريمون زعما تدخل انت وياه في واحد، تهتم بيه، تعطيه وقته باش يقدر يوقف على رجليه. اي اونسويت غادي تفوكاليزيو بجوج بكم على لوبجيكتيف او مود كوبيراسيون باذن الله. ça nécessite انك تجيري l'anxiété ou l'incertitude اللي تكون عندك الولد. de lui faire comprendre que le plus important c'est lui. الاهم هو ماشي شنو غيخدم، ماشي شنو غيجيب، ماشي شنو غيكون، que في الاخر le vrai capital c'est هذاك l'enfant. alors il y a des fois où tu dois faire l'autruche. هذا un autre acte de communication, c'est quand tu fais l'autruche. voilà. هاد l'autruche هادي فانت ما كتبقى لا فوكاليزي على l'objectif لا على la personne. là où tu fais l'oreille sourde. ou des fois c'est demandé. تقدر تكون خايبه الا كنتي tu le fais tout le temps، ولكن بعض المرات il faut laisser faire les choses. ما يمكنش تبقى واقف في هذاك لادو اللي عندك على النقطه كتبغيه يمشي في كل وقت 100% juste. non, des fois il faut tolérer les sorties. il faut tolérer les sorties حيت en tolérant هذوك les petites fuites que tu peux le garder un maximum de temps sur la bonne route. فهمتني؟ الا مثلا هاد الوليد خطره تيبغي يدير شي حاجه اللي انت كتبان لك راها ماشي ما خصوش يديرها بوغ توا، بالنسبه لك انت ما خصوش يديرها، مي هو تيبغيها. مره tu fais ديك لوغاي سورد. علاش؟ لان الا انت حيدتي ليه لاكسي ديفينيتيفمون داكشي اللي هو باغيه، فانت تو سامبلومون tu l'incites انه غادي تدخل انت وياه في اصطدام، غتصطدم معاه لانك حيدتي ليه ديفينيتيفمون.
يعني بحال لي بيرسون اللي تيبغيو باغ اكزومبل يحيدوا لي طابليت لي جو فيديو، ما تقدرش تحيدوا له ديفينيتيفمون تقول عمرك ما بقيتي غادي تقيسو، سي با بوسيبل. ولكن الا كتعطيه لي باغ اكزومبل اون فوا باغ في الويكاند ولا في لي فاكونس سكولير ولا، فهو تيبقى عايش عنده امل انه غادي ياخذو، ماشي غتقولي صافي ما بقيتيش غادي تشدو. فاوتوماتيكمون غير كتقولي صافي راه ما عمرك غادي تشدو، انت كتولي بالنسبه لي لو ديابل، اوتوماتيكمون غتدخل انت وياه اون كونفرونطاسيون و tu vas construire des murs à la place d'ouvrir des fenêtres. Alors الا لقيتي ما ان terrain d'entente وغتعطيهم ليه مره لا tu oscilles automatiquement vers une coopération خطره غادي تخليه ودير لوتروج. Alors هاد les actes de communication اللي شفنا ils sont toutes présentes كاينين في لافي ديالنا. والانتيليجنس شنو هي تعرف امتاش تستعمل هذا وبيان لاخر. اوكي بيان سور اللي ما فهمش شي حاجه او اللي بغى توضيح اكثر ما عليه غير يكتب شنو بغى في الكومونتير وباذن الله نجاوبكم كاملين. لو سوق شنو كيدير السوق في حياتنا؟ شكون اللي كيخلينا في واحد اللحظه وسط ديك الاسره كلشي كيهضر بحال المارشي ديال الخضره، ما كتبقاش عارف اصلا، كتكون باغي تهضر في واحد الموضوع كتولي مخاصم على موضوع اخر ما كاينش كاع ما كان في البدايه. اليوم غادي نوريكم شنو الاسباب اللي كيخلي حياتكم تولي كتشبه دو طون زاوتر السوق ديال الخضره. ليكزيجونس je veux exige هذيك ليكزيجونس هي الانسان بطبيعته تيبغي يدير لك، سورتو الا كان قريب لك، ولدك، الزوج ديالك، الام ديالك، الاب ديالك، الاخ ديالك، سورتو تيبغي يدير لك خاطرك. لومان دو ناتور تيبغي يقول ما تيبغيش يقول لا، الا حيدتي ليه لا بوسيبيليتي دو دير نو. Les humains aiment dire oui à condition de pouvoir dire non. ملي كتولي كتفرض واحد الحاجه بزز فاوتوماتيكمون لوطر راه ما تقدرش تحيد له ديك لا بوسيبيليتي دو دير نو. اي واحد كتعطيه لو شوا في الاخر يقول وي او نو. On continue. Les reproches. Le tu qui tue. مني كيوقع حنا عندنا سورتو في المجتمع المغربي فاش كيوقع شي مشكل اون شيرش توجور لو كوبابل. شكون اللي دار هادي؟ كون تو روبروش انت كتبدا لو ديسكور ديالك مع داك الولد ولا مع لا فامي ديالك علاش درتي، اوتوماتيكمون حطيتي اون بوزيسيون دو ديفونس، خصو يدافع على راسو. فين هي الكومونيكاسيون هنا؟ ما كايناش une communication. On ne commence jamais une discussion avec des reproches. Rien de pire pour créer la distance entre les êtres que les reproches. On se rapproche quand on ne fait plus de reproches. النهار اللي ما كتبقاش كتروبروشي للاخر داكشي اللي كيدير، نهار كتحاولوا تناقشوا بطريقه مختلفه، هنا كيتحيد اكبر مشكل، اكبر ديستانس بينك وبينه. Arrêtons les reproches, les critiques et les blâmes, ça ne sert à rien. On continue. Les préjugés et les interprétations. انت كتكون عندك واحد الحاجه باغي توصلها، تقلقاتك شي حاجه، ضراتك شي حاجه، فانت قبل ما توصلها كتبدا في لي زانتربريتاسيون. دار هادي خيت ما كيديرش ليا اعتبار، دار هادي خيت انا ماشي مهمه بالنسبه عنده، كون كان كيبغيني ما كانش غادي يدير بحال هكا، كون كان كيحترمني ما كانش غادي يدير بحال هكا. و tu commences à préjuger interpréter هذاك الشيء كاع داك لي ميساج اللي دازو في دماغك avant de poser هذيك لا كيسيون il te charge émotionnellement، انت كتولي هاز في قلبك، فغير كيبان لك داك لا بيرسون اللي قدامك كتشعل فيه هذاك لاكت في اون سورت كو راه ما كاين والو، كتبني حيط ماشي اون فenêtre à ouvrir. Les préjugés ou les interprétations à éviter les actes de communication. الولد خرج باغ اكزومبل، واخا دابا ما كيخرجوش خرج وتعطل
فانت تو دي هذا تعطل، هذا بقى مجمع مع في راس الدرب مع هذوك اللي ما كيديروا والو غادي يخرجوا ليه على قرايته، وتتبدا الافكار ديالك كتسرح، كيدخل لا رياكسيون ديالك ماشي لا رياكسيون ديال واحد تعطل وما جاش نسولو اش وقع ليه، لا رياكسيون ديال واحد وقع ليه فريمون ان داك الدري وقع ليه داكشي كامل اللي تخيلتي، يعني كتستقبلو بحال مستقبله ضاع. فكتولي لا رياكسيون ديالك كبير على لاكت، اوتوماتيكمون هو الي شوكي، وفي هذيك اللحظه انت tu as construit un mur au lieu d'ouvrir une fenêtre. دير لي ديسكوسيون. اوكي. لو ديني دو لا ريسبونسابيلتي، هذاك شكون اللي دار، شكون اللي دار. حنا فاش كيوقع عندنا شي مشكل ما كنفوكاليزيوش على لي سوليوشن، شكون اللي دارها. لا كيسيون هي ها انت كاع عرفت شكون اللي دار هذا المشكل اللي عندك في الدار، شنو غادي تستافد بالعقاب ديالو. فينالمون راك ما مستفدش كون شوز، كاع داكشي اللي غادي تغوت ودير وتقلق عليه في الاخر غتعاود تصالح مع داك الانسان. شنو هو ولدك غتلوحو للزنقه ما غتلوحوش للزنقه، ما غتفرقش انت وياه اخي تدار ان بروبليم. الوغ ما تبقاش كتقلب شكون لو ريسبونسابل، قد ما لو بروميير جيست افير هو انك تلقى اون سوليوشن للمشكل. ديك الساعه نقدروا نجلسوا انصومبل نناقشوا المشكل، نعرفوا علاش وقع ونسمعوا وجهه النظر ديالو فيه ونسولوه هو كيفاش المره الجايه تقدر تيفيتيه. وهنا كيكون ان ابرونتيساج وكنكون حليت اون فينيتر او ليو دو كونستروير ان مور. نو ريسبونسابيلتي، حنا في طريقتنا ديال التعامل كتقول لواحد عصبتيني، قلقتيني، درتي. انا غادي نحاول نثبت لكم كو حتى واحد ما كيعصبك. ليموسيون كتجي من لا بونسي، من التفكير. ما غطلعش معاك ديك لا كولير، ما غاديش تسكن فيك الا ما افكارك انت وصلوك لا كولير، يعني طريقتك دانتربريتي لا شوز، لي بونسي ديالك، لي كرويونس ديالك كيخليوك طلع عندك اون ايموسيون. ليموسيون كتكون عندها اوتوماتيكمون واحد لاكسيون، حسيتي tu vas réagir en conséquence، وداكشي اللي réagissي en conséquence كيكونوا عنده des résultats يا positif يا négatif. Et au départ, la racine des choses, il faut faire attention à ses pensées. Il faut contrôler ses pensées. Les pensées ديالك ما تخليهمش سارحين يديوك في الطريق، لا، il faut les raisonner. Quand tu raisonnes tes pensées, automatiquement كيولي عندك un contrôle على l'émotion ديالتك ou les actions qui suivent يكونوا عقلانيين. ملي هاد les pensées ne sont pas contrôlées، فالémotion اللي كتطلع c'est une émotion de colère اللي كتبقى كتكبر و l'action qui suit كتكون souvent déplacée على l'objectif اللي بغيتي نتايا، و les résultats يكونوا catastrophiques. avec des pensées structurées، يعني واحد التفكير اللي ايجابي مزيان، كتكون عندك واحد ليموسيون اللي ايجابيه معقلانه و دي زاكسيون اللي معقلانين كيعطوك ان ريزولطا اللي مزيان. لو جو ديكوتوميك كي ا ريزون، حنا ديما في النقاشات ديالنا وكل واحد كيبغي يثبت للاخر انه هو اللي عنده الحق. قبل ما تخلي شي واحد، قبل ما تقول لي انا اللي عندي الحق، حاول تشوف لي شوز بوجهه النظر ديالو. ديك الساعه ملي غادي تشوفو من بوجهه النظر ديالو غيشرحها لك، غتقولي عندك الحق في وجهه النظر ديالك، ولكن انا ها كيفاش كنشوف لي شوز. اجي تشوفهم معايا. منين انت غتقبل وجهه النظر ديالو فحتى هو غيقبل وجهه النظر ديالك، وهنا غادي تقدروا تلقاو ان تيران دونطونت، يعني vous allez pouvoir coopérer. اي اللي غادي نوصيكم عليه سورتو في فتره المراهقه، في كل الفترات، في الحقيقه في كل الفترات في الحياه، من نهار تيزاد الانسان تنهار كيدخل القبر. ما تقارنوش، لا كومباريزون. كل طفل، كل انسان كي ايفوليو بطريقته
الا بغيتي تقارنوا قارنوا بنفسه البارح براسو. هو كل البارح كنتي كدير سبور دابا مبقيتيش كديرو، قارنوا بنفسه. ولكن باش تبدا كتقارنوا بخوه وتقارنوا بولد عمو وتقارنوا بولد الجيران فانت كتهرس نفسيته اجامي. لي ديغا على لا بسيكولوجي ماشي ما كيتصرفش عليهم انتيبيوتيك وتيبرا الانسان، سي ان تريتمون دو لونغ ديوري. يعني فاش كتكون كتقارنوا فانت كتهرسوا، وداك الهرس اللي هرستيه ليه راه ما غادي تصلحش في رمشه عين، راه غيبقى تابعو عمر. فسوي فيجيلون في التعامل مع الوليدات، ما تكومباريوهمش. Se comparer aux autres, c'est prendre le risque de se dévaluer. Se comparer à soi-même, c'est se donner le pouvoir de progresser. الإنسان كما كان فهو كيقارن نفسه بنفسه. إلا من البارح اليوم زدت عندك كلمة في دماغك راك تو بروغريسي. تكومبارا مع الآخرين، لكل إنسان ظروفه، وتا واحد ما كيعيش حياة الآخر باش تعرف واش انت هذيك النظرة ديالك في حياة الآخر واش صحيحة أو لا، واش فعلا داك الدري اللي انت كتكومباري به ولدك واش بصح هو داير كما انت كتخيلو، ولا انت غير كتهرس في ولدك على والو. كو فير، شنو غادي نديرو؟ كنظن ان هذا غادي يكون البروغرام الجاي. اكيد الى عجبتكم الفيديو ولا تحمستوا تعرفوا كيفاش نقدروا نتعاملوا اونيفيتون هذا السوق كامل اللي هضرنا عليه. ريكابيتولون بالزربه، ايفيتيو لا كومباريزون، ايفيتيو شكون اللي عنده الحق، ايفيتيو نحملوا الاخر المسؤوليه ديال المشاعر ديالنا وديال لي رياكسيون ديالنا. ما نبقاوش نقلبوا على شكون اللي مسؤول على الحاجه، نحيدوا من دماغنا قبل ما نهضروا تو بريجوجي اي انتربريتاسيون. on ne reproche rien à l'autre من الديبار ديال on ne reproche rien. les reproches غير كيبعدونا. et on donne à l'autre la possibilité de dire non باش augmenter nos chances qu'il dise oui. هادشي هو لو سوق اللي كيخلي كنعيشوه، هادو هما اسبابه. نضرب لكم موعد ان شاء الله الى عجبتكم لا فيديو في الكماله ديال هاد لا فورماسيون نعرفوا كومون ستركتوري لاكت دو كومونيكاسيون باش نوصلوا لي زوبجيكتيف ديالنا.